كلمات وجمل. مزرعة، مزرعة. بقرة، بقرة. حليب، حليب. لحم، لحم. جلد البقرة، جلد البقرة. جبن، جبن. حشائش، حشائش. حذاء، حذاء. بقرة، حشائش. البقرة تتغذى على الحشائش. الحشائش طعام البقرة. بقرة، لحم. حليب. البقرة تنتج اللحم والحليب. الإنسان يأكل اللحم اللذيذ. الإنسان يأكل اللحم اللذيذ. الإنسان يشرب الحليب المفيد. الإنسان يشرب الحليب المفيد. بقرة، حليب. جبن، يصنع الجبن من الحليب. يصنع الجبن من الحليب. بقرة، جلد البقرة. حذاء، يصنع الحذاء من جلد البقر. يصنع الحذاء من جلد البقر. البقرة تعيش في المزرعة. بيت البقرة هو المزرعة. من ماذا يصنع الجبن؟ من الحليب. أحسنتم. أين تعيش البقرة؟ في المزرعة. ممتاز. ماذا تأكل البقرة؟ الحشائش. أحسنتم.